الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، في هذا اليوم 19 من جمادى الآخرة لعام 42 و400 وألف كان نزولنا في دار القرآن والحديث بحصوين، مسجد الإمام الوادعي الذي يقوم عليه الشيخ المبارك أبو عمرو عبد الكريم الحجوري العمري حفظه الله. وكان نزولنا بدعوة منه لمشاركته الفرحة التي امتن الله عز وجل عليهم بها من تزويج الولد موسى ابن عبد الكريم حفظه الله وبارك فيه ورزقه الذرية الطيبة، ونقول بارك الله له وبارك عليه وجمع بينهما في خير. ومشاركة المسلمين وأهل السنة أهل الاستقامة في أفراحهم وأتراحهم بالطرق الشرعية على وفق السنة النبوية من ديننا وشرعنا، والله المستعان. أيها الأخوة، ربما لا يتسع الوقت أن يقول الإنسان كل ما يريد، لا سيما واجتماعنا في وقت الظهيرة وهو وقت ضيق لكثرة الأعمال المتصلة به، إلا أن الذي سأقوله لكم أننا بفضل الله عز وجل من أحدث الناس عهدا بشيخنا ووالدنا أبي عبد الرحمن يحيى بن علي الحجوري حفظه الله، حيث يسر الله عز وجل لنا بعمرة إلى، وكان من المقاصد أيضا بعد أن نؤدي العمرة أن نزور هذا الشيخ الكريم لإخوانه السلفيين، وهو يسأل عن أخوانه ويتفقد أحوالهم وينشرح صدره إذا علم باجتماع كلمتهم وبتزاورهم وبانتشار دعوتهم وباهتمامهم بالعلم والعمل. هذا الذي يفرحه. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. وسبحان الله، رزقه الله عز وجل بركة عجيبة، ونسأله أن يزيده من فضله، فحيث حل تجده حول العلم، لا هم له إلا العلم والعمل به والدعوة إليه، فله مكتبة يبحث فيها ويراجع، وله دروس مستمرة منها رياض الصالحين وغير ذلك. والمهم أن الله عز وجل امتن عليه بمحبة الكتاب والسنة ومحبة العلم والعمل ومحبة السلفيين والحرص على أخوتهم والحرص على سلامتهم. وكان من أواخر ما من الله عز وجل على أهل السنة به ما هيأه من الصلح بين إخواننا في مدينة صنعاء، صلح جمع الله به الكلمة وأغاض الله عز وجل به الشيطان وأغاض به أهل البدع والإجرام، فرح به السلفيون وأشادوا به وأثنوا عليه، كيف لا؟ والله عز وجل يقول ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. المؤمن للمؤمن كالبنيان أو كالبنان يشد بعضه بعضا.
مثل المؤمنين في تودهم وتراحمهم كمثل الجسد الواحد إنما المؤمنون إخوة. ومثل هذا الصلح مع أنه موافق لشرع الله ولسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، إلا أن فيه أيضا إغاظة لأهل البدع، إغاظة للمرجفين، إغاظة للمخالفين لدين رب العالمين، لأنهم إن تكلموا في شيخنا حفظه الله وبارك فيه وسدده قالوا هذا فرق الدعوة، هذا مزق الدعوة، وهذا غير صحيح. فلشيخنا بارك الله فيه وفي جهوده جهود مباركة في الإصلاح بين الرجل وزوجته، بين الطالب وزميله، بين الأخ وأخيه، وقد عهدنا منه ذلك في دماج وفي غير دماج، ويسلك سبلا كثيرة في إصلاح ذات البين، فلا يلتفت إلى كلام المبتدعين الضالين ولا إلى كلام المنحرفين. فشيخنا يحيى يسير على طريقة شيخه مقبل في محبة العلم والعمل به، وكلهم سائر على طريقة النبي صلى الله عليه وسلم وعلى هدي السلف الصالح رضي الله عليهم. وأيم الله لا نتأثر بمثل ما يقوله هؤلاء الذين قد انحرفوا عن الصراط المستقيم والطريق القويم، وأصبح عندهم غيظ وحقد على الدعوة السلفية. لكن نخبركم بعظيم نعمة الله عز وجل علينا أن هيأ لنا مثل هذا الوالد المبارك. الأخوة يختلفون، الأخ مع أخيه في البيت الواحد، والرجل مع زوجته، والجار مع جاره، وكذلك في الدعوة قد تجد من هذا الأمر، لكن بوجود العلماء الناصحين والمشايخ المخلصين يوفقهم الله عز وجل لإزالة هذه الأحن وهذه الأمور التي لا توافق شرع الله سبحانه وتعالى. والله عز وجل يقول والصلح خير، الصلح خير، هذا خبر، وإن كان سياقته في سياقة الصلح بين الزوج وزوجته إلا أنه خير في جميع الأمور، في جميع الاختلافات العلمية والمعنوية والحسية، لكن بضوابطه الشرعية. فمحتاجة إلى العفو حصل العفو، ومحتاجة إلى القصاص ونحو حصل ذلك، ومحتاجة إلى الديات حصل ذلك، ومحتاجة إلى نبذ والبعد عن بعض ما ينتقد لزم ذلك. فلا بد أن نسعى في أسباب قوة الدعوة السلفية بالطرق المرضية. ومن توفيق الله لنا أن شيخنا يحيى حفظه الله ألف كتابا بعنوان الطرق الخفية لضرب الدعوة السلفية، حذر فيها من كثير من الشرور التي بها تفتت الدعوات وتنتشر الفتن البليات بين السلفيين. وللشيخ المبارك أبي عمرو الحجوري كتاب بعنوان عوائق الدعوة السلفية، ذكر فيها كثيرا من الأمور التي تعيق انتشار وازدهار وقوة الدعوة السلفية. ثم وفقني الله عز وجل بعده وألفت كتابا بعنوان الوسائل الجلية لنصرة الدعوة السلفية، تكلمت فيه عن أسباب نصرة الدعوة. هذا من توفيق الله لنا ولتوفيق الله لمشايخنا، ومن توفيق الله للسلفيين أن يجدوا من يرشدهم إلى الخير ويدلهم عليه ويحثهم عليه ويرقبهم فيه، ويسعى
في زحزحة وإزالة كل شر يؤدي إلى ضعف هذا الخير الذي نحن فيه. هذا الخير يغيظ الشيطان أولا، يغيظ الكفار، يغيظ المنافقين، يغيظ المحدثين في دين رب العالمين من الحداثيين والعلمانيين والمبتدع الضالين. وهذه القوة بفضل الله عز وجل للدعوة السلفية في اليمن لها حسادها ولها من يمكر بها، وهناك من يسعى إلى إقامة سلفية خلفية كما كان في الزمن الماضي. كان السلفيون عند السياسيين هم أصحاب الجمعيات الذين حزبهم العلماء وحذروا منهم ومن طرقهم المبتدعة. والآن تجد من يسعى إلى إنشاء حزب يسمى سلفي في الظاهر، عندهم لحى، عندهم عمائم، عندهم دور حديث يسمونها، وهم في الواقع لنصرة الباطل الذي يريده الشيطان والذي يريده الكفار ويريده المنافقون. فأهل السنة بحمد الله على ثبات من دينهم، فلنحمد الله عز وجل سواء كنا في المهرة أو حضرموت أو عدن أو شبوة في المناطق الشمالية أو المناطق الجنوبية، ما دمنا على كتاب ربنا وعلى سنة رسولنا صلى الله عليه وسلم وعلى منهج سلفنا، فنحن في خير ونحن في عز ونحن في تمكين، وإن قل بعض الشيء. نحن ندري أنه ما أكثر الناس ولا حرصت بمؤمنين، لكن كون الناس ما زالوا يعلمون الكتاب والسنة، يدعون إلى التوحيد، يدعون إلى التميز، هذا والله هو النصر العظيم. قبل أيام جاءت بعض الجماعات المبتدعة إلى المهرة تريد أن تنشر الجهل. قلنا للناس هؤلاء يريدون نشر الجهل، ودعوة أهل السنة فيها نشر الخير. بعد أسبوع أو أسبوعين وإذا ببعض المسؤولين يبعث إلينا يقول حذروا من هذه الجماعة. قلنا قد حذرنا وتكلمنا. فأهل السنة إذا حذروك لا يريدون منك مالا، لا يريدون منك ثناء، لا يريدون منك شيئا إلا أن تستقيم على دين الله لنفسك. وأكرم الله عز وجل أهل حصوين وما إليه بهذا المسجد الطيب المبارك وهذا المركز ودار القرآن والحديث الذي يقوم عليه أخونا الشيخ المبارك أبو عمرو الحجوري حفظه الله، الذي نفع الله به في اليمن وخارج اليمن تأليفا وتصنيفا وخطابة وتدريسا. وهكذا أكرمهم الله عز وجل بدار الحديث في قشن، وهكذا أكرمهم الله بدار الحديث في الغيضة، بغير ذلك من المساجد. هذه كرامات أكرم الله بها أهل هذه البلدة لما هم عليه من محبة الدين ومحبة السنة ومحبة العلم. بدل أن يسافر أحدهم إلى أقصى اليمن لطلب العلم، أكرمهم الله وجاء إليهم بالمشايخ والعلماء يدرسونهم ويوجهونهم. فعلينا وعليهم الإقبال على طاعة الله والسعي في نصرة دين الله، كما سمعنا من أخينا محسن في كلمته: إن تنصروا الله ينصركم، إن تنصروا الله ينصركم. الله غني عني وعنك، غني عن العالمين، لكن جعل من أسباب نصرك أن تسعى في نصر دينه وفي إعزاز دينه وفي التمسك بالكتاب والسنة. فإذا أردت العز تمسك بالكتاب والسنة. أي والله العز في طاعة الله، من كان يريد العزة فلله العزة جميعا. والموطن كما قلت لكم لا يتسع لمثل هذا الكلام، وربما كنا نحتاج إلى كلمة في فضائل والزواج والترغيب فيه، لا سيما للشباب، لكن أردت أن ألقي هذه الكلمة تبشيرا لإخواني السامعين ولإخواني المستمعين. أما بالنسبة يعني محاضرة حول التعدد، أنا ربما أغفل هذا الجانب إلا من باب ذكر بعض الأحكام الشرعية العامة.
لكن نحن نحث الشباب أولا على الإقبال على هذه الشعيرة الطيبة المباركة. وعند بعضهم مذهب يقول الذي قد عدد بالثانية يكمل الرابعة، والذي ما زال على الواحدة يبقى كما هو إذا كان مرتاح معها وشأنه طيب. وسبحانك اللهم وبحمدك لا إله إلا أنت، استغفرك وأتوب إليك.